الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. معكم خوكم نبيل. خاوتنا، كما راكم تشوفوا، الراجل الزين هذا جانا وجاب لي هاد ال trottinette. الغلطة اللي دارها الولد الصغير انه داها غسلها، c'est bon. باش يكون في علمكم، اني قلتها plusieurs fois في les vidéos، ال trottinette ما تنغسلش. شوفوا ما شاء الله كي دايره، شوفوا فيها، شوفوا ما شاء الله، شوفوا essentiel. باش تكون في علمكم، هذه الله يبارك وراهي off. شحال تشوف on، voilà، c'est bon. كيما راكم تشوفوا، هاي لا شاعله، essentiel. من بعد لقينا بلي هنايا ال batterie وين يسموه عامرة ما، essentiel حكيناها كل شيء منا وركبنا لها، سودينا لها نيكال ورجعت normale. كيما راكم تشوفوا، هاي شعلت، الحمد لله يا ربي. كيما راكم تشوفوا فيها، c'est bon. دوك يمشي غير يشري chargeur، ça y est فهمنا، يشري chargeur ويقلع على ربي ان شاء الله سبحانه وتعالى. ولقينا باللي chargeur عندها ضايع، essentiel. انا هاد الفيديو درتها لكم على بال ما تغسلوش trottinette. ال trottinette ما تغسلهاش، ما تقول لي لا هاي étanchéité لا والو، ما تقول راها spéciale لا والو. شوفوا الله يبارك ما شاء الله، قام كل شيء وفات لها الماء، ça y est OK. هذه بالك الفيديو السابع ولا الثامن راني نديرها على خاطر الماء. خطوكم من الماء، خطوكم من الماء، خطوكم من الماء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.